السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 3 بالنسبه للكونطابيليتي اناليتيك. وبالنسبه للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نديروا الكوريج ديال ليزيكزارسيس اللي عطيتكم، يعني ليكزارسيس اللي هو لابليكاسيون 1 و لابليكاسيون 2. بالنسبه لابليكاسيون 1 و 2 هما دي زابليكاسيون اللي هما سامبل في لو كا ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. باش ان شاء الله ندير لكم واحد ليكزارسيس اللي هو بلو كومبلكس، اللي هو معقد شويه على هاد الاولي، حيت هادو دي زيكزارسيس اللي هما باينين. يعني نجاوبوا على هادو وابري ان شاء الله ليبيزود الرابع غادي يكون فيه واحد ليكزارسيس ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك اللي هو بلو كومبلكس. بالنسبه ليكزارسيس الاول الحوايج اللي عطانا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال دو لانتربريز كي كالكولي سو كو با تريمستر، يعني هادو ديال التريمستر. يعني ملي كنقول التريمستر يعني 3 شهور. بالنسبه لهاد التريمستر كان عندي مونسييل، يعني ملي كنقول مونسييل يعني شهر، ملي كنقول تريمستريال يعني 3 شهور، ملي كنقول سيمستريال يعني 6 شهور، وملي كنقول انويل يعني كنهضر على 12 شهر على العام. سي بون. وهاد لي شارج ديال التريمستر وسط هاد لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال اللي هما 600000 كاينه واحد 10000 درهم هي دوتاسيون نون انكوربورابل، يعني داخله في الشارج نون انكوربورابل. سي بون. وكذلك عندنا بالنسبه il faut tenir compte de la rémunération du capital، يعني la rémunération du capital qui élève، يعني عندنا واحد الكابيتال القيمه ديالو 4 المليون، ولوطو باش كنديروا لا rémunération du capital هي 12%. اشنو خاصنا le travail à faire، يعني déterminer les charges de la comptabilité analytique. خاصنا نخرجوا لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك. يلا نشوفوا دابا الكوريجي ديال هاد لابليكاسيون. ديما عندي علاقه ملي كنهضر على لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك خاصني نعقل على هاد العلاقه. لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ايكال لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال موان لي شارج انكوربورابل نون انكوربورابل بلس لي شارج سوبليتيف. سي بون. يعني اول حاجه باش نخرج لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك خاصني لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. كاين عندي في المعطيات ديال التمرين القيمه ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، القيمه ديالهم هي 600000 درهم. سي بون. لي شارج نون انكوربورابل تا هما معطيين ليا في التمرين والقيمه ديالهم هي 10000 درهم. سي بون. لي شارج سوبليتيف باش ندير الرومينيراسيون دو كابيتال كناخد هذيك المونطو ديال لو كابيتال اللي هو 4 المليون درهم، كنضربو في لوطو داكtualisation وكنقسمو على 4. غنقسمو على 4 حيت عندي التمرين كنخدم على التريمستر، وملي كنخدم على التريمستر هاد لو رومينيراسيون كتكون لو رومينيراسيون انويل، يعني لو طو دو رومينيراسيون انويل. شحال من تريمستر عندي في العام؟ عندي 4 ديال التريمستر، يعني غناخد هذاك المونطو ديال لا رومينيراسيون ديال العام وغناخد البارتي ديال واحد التريمستر، يعني ناخد هذاك المونطو، غناخد هذا المونطو اللي هو 4 المليون فوا 12% وكنقسمو على 4. الا كنت كنخدم في السيمستر كنقسم على 2، ولا كنت كنخدم في مونسيال كنقسم على 12. سي بون. كتعطيني المونطو ديال هاد لي شارج سوبليتيف. دابا القضيه سهله باش نحسب لك لي شارج دو كونطابيليتي اناليتيك هما les charges de la comptabilité générale moins les charges non incorporables plus les charges supplétives، وكتعطيني المونطو ديال les charges de la comptabilité analytique اللي هما 700 و 710000 درهم. سي بون. نمشيو لابليكاسيون نيميرو 2. بالنسبه لابليكاسيون نيميرو 2 une entreprise fabrique un produit، يعني un produit unique، تصاوبغي واحد البرودوي. pour le mois de février les dépenses et les suivantes. les dépenses ديال فيفري يعني انا كنخدمو في مونسيال، يعني كنخدمو في شهر فيفري، شهر 2. ولي ديبونس ديال هاد الشهر كان عندنا لا ماتير بروميير، عندنا ديبونسات فيها واحد 300 كيلوغرام ب 100 درهم لو كيلوغرام، يعني خسرنا 3000 درهم او 3000 كيلوغرام، وكل كيلوغرام القيمه ديالو هي 100 درهم. كاين لا مان دوفر، يعني بالنسبه لا مان دوفر انا كنحسبوها في دائما اصلا في لي غروند اوزين كتخدم كيخلصوا بالسوايع، يا اما 10 درهم للساعه يا اما 50 درهم للساعه، راه ما كاينش في المغرب. هنا كنشوفوا واحد اكزرسيس اكزامبل صافي. اما لي زاتولي كاين 10 درهم 20 درهم. سي بون. بالنسبه لي غروند اوزين كيخلصوا بالسوايع. المهم تكونسومات 250 ساعه وكل ساعه تخلصات ب 50 درهم باغ. سي بون. كل ساعه خلصوها 50 درهم. لي autres charges de la comptabilité générale donnent les charges suivantes autres que la main d'œuvre directe et les achats. كاين عندنا لي شارج دو كونطابيليتي جينيرال من غير هاد لا مان دوفر و شارج بيرسونيل اللي هما لا مان دوفر و ماتيير بروميير.
عندنا دي شارج اخرين اللي هو القيمه ديالهم 210,000 درهم. وسط هاد 210,000 درهم يعني ملي كنقول دون يعني وسط هذيك 210,000 درهم كاين عندي 10,000 درهم دي بروفيزيون نو انكوربورابل، يعني هاد 10 غندخلوها ابخي في لي شارج نو انكوربورابل. سي بون. سوبوندون il suffit tenir en compte ان عندنا واحد 6000 ولا 600. المهم ملي نشوفو الكوليكسيون غتبان واحد 6000 ولا 600، ما عقلتش واش غلطت واش نسيت صفر، ولكن غالبا غتكون هادي 6000 دو لا شارج سوبليتيف ديال لا شارج سوبليتيف. لا برودكسيون يعني شحال من اونيتي درت لها لا برودكسيون، صوب لوزين صوب 4400 اونيتي وكل اونيتي تباعت ب 150 درهم. سي بون. الخدمه ديالنا خصنا نديروها، خصنا نجبدو لو ريزولطا دو لا كونطابيليتي جينيرال ونجبدو لو ريزولطا ديال لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. سي بون. يعني خاصنا نجبدو دابا اولا الريزولطا دو لا كونطابيليتي جينيرال. باش نجبدوها خاصنا نجمعوا لي شارج ونجمعوا لي برودوي. بالنسبه لي شارج اللي كاين عندي كاين اول شارج اللي هو ماتيير بروميير. بالنسبه للماتيير بروميير تكونسوما 3000 كيلو وكل كيلو ب 100 درهم، يعني غندير 3000 فوا 100 غتعطيني 300,000 درهم في لا ماتيير بروميير. سي بون. بالنسبه لا مان دوفر تكونسومات 250 وكل ساعه تخلص ب 50 درهم، يعني غندير 250 فوا 50 باش تعطيني لي مونطون، تعطيني 12500 درهم. سي بون. بالنسبه لي زوتر شارج اللي كاين في لا كونطابيليتي جينيرال كاين عندنا 210,000 درهم. هادو لي شارج ديال الكونطابيليتي. غنمشيو دابا نديرو التوتال، ملي غنجمعو التوتال تعطينا هاد التوتال ديال لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال. سي بون. دابا نمشيو نجبدو الشيفر دافير. كيفاش غادي نجبد الشيفر دافير؟ يعني شحال من اونيتي تباعت وبشحال تباعت كل اونيتي. تباعت 4000 اونيتي وكل اونيتي تباعت 150 درهم. ملي كندير لامبليكاسيون كتعطيني انا القيمه ديال الشيفر دافير هي 600,000 درهم. سي بون. باش نجبد لو ريزولطا ساهله، كندير لي برودوي موا لي شارج. لي برودوي اللي هو الشيفر دافير موا التوتال ديال لي شارج وتعطيني مونطو ديال 77,500 درهم اللي هي لو ريزولطا دو لا كونطابيليتي جينيرال. دابا نمشيو نحسبوا déterminer le résultat de la comptabilité analytique d'exploitation. C'est bon. اول حاجه خاصني لي شارج ولا كونطابيليتي جينيرال، حيت عندي ديما القضيه باش ننتقل من الجينيرال للاناليتيك. في لي شارج عندي لي شارج ولا كونطابيليتي اناليتيك ايغال لي شارج ولا كونطابيليتي جينيرال موان انكوربورابل نو انكوربورابل موان نو انكوربورابل بلس سيمبليتيف. المهم العلاقه راه عندكم. يعني خاصني لي شارج ولا كونطابيليتي جينيرال ديجا حسبتهم اللي القيمه ديالهم 522,500. خاصني لي شارج نو انكوربورابل كاين في التمرين فاش قالوا لنا دون 10,000 هي واحد البروفيزيون نو انكوربورابل، يعني عندي 10,000 درهم في لي شارج نو انكوربورابل. بالنسبه لي شارج سوبليتيف عطاوني القيمه ديالهم كما قلت لكم ماشي 600 6000، عطاوني القيمه ديال لي شارج سوبليتيف هي 6000. سي بون. يعني باش نحسب دابا لي شارج ولا كونطابيليتي اناليتيك هما لي شارج ولا كونطابيليتي جينيرال موان لي شارج نو انكوربورابل بلس لي شارج سوبليتيف كتعطيني لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. بالنسبه للشيفر دافير كيبقى هو 600,000 درهم. كتبقى عندي لا ريزولطا دو لا كونطابيليتي اناليتيك هي الشيفر دافير اللي هو لا سوم ديال لي برودوي موان لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك كنحسبهم كتعطيني لو مونطو. كتعطيني لو مونطو. هاد ليكزومبل اللي عطيتكم اليوم هو واحد ليكزومبل اللي هو سهل، يعني واحد ليكزومبل اللي هو باين. ان شاء الله في الابيزود نيميرو 4 غادي نديرو واحد ليكزارسيس اللي هو بلو كومبلكس، يكون معقد حيت غادي تكون عندنا الصعوبه باش نعرفوا اشنو هما لي شارج نو انكوربورابل واشنو هما لي شارج سوبليتيف. وانا نعطيكم واحد لا ليست ديال لي شارج نو انكوربورابل باش تعرفوا اشنو هما بالضبط هاد لي شارج نو انكوربورابل. سي بون. المهم كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هاد لا فيديو. الا استفدتي ما تبخلش او بارطاجي مع صحابك باش كلشي يستافد، وما تنساش تبخل على راسك يعني كليكي على ابوني باش ان شاء الله فاش نحطوا ليبيزود نيميرو 4 تشوفوا. بون كوراج، الله يعاونكم.